اللهم صل على محمد وآل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعائے مجیر۔ ماہ رمضان المبارک کی 3 مبارک راتیں، 13 کی شب، 14 کی شب اور 15 کی شب کو روایت میں ہے اس دعا کا پڑھنا بے حد اجر اور ثواب رکھتا ہے، بالخصوص مریضوں کی شفا یابی کے لیے اور قرض کی ادائیگی کے لیے، غم دور کرنے کے لیے، مالداری کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ حتیٰ کہ روایت کے جملے ہیں، اگر کسی انسان کے گناہ درختوں کے پتوں، بارش کے قطروں، ریت کے ذرات کے برابر ہی کیوں نہ ہوں، اس دعا کی برکت سے اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ تو آئیے صاحبان ایمان مومنین مومنات، آپ میرے ساتھ اس دعا میں شامل ہوں اور دوسرے مومنین کو بھی آپ شامل کر سکتے ہیں، قصد ثواب کی نیت سے، قصد اجر کی نیت سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحانک یا اللہ تعالیت یا رحمان، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا رحیم تعالیت یا کریم، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا مالک تعالیت یا مالک، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا قدوس تعالیت یا سلام، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا مؤمن تعالیت یا مہیمن، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا عزیز تعالیت یا جبار، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا متکبر تعالیت یا متجبر، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا خالق تعالیت یا باری، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا مصور تعالیت یا مقدر، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا ہادی تعالیت یا باقی، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا وہاب تعالیت یا تواب، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا فتاح تعالیت یا مرتاح، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا سیدی تعالیت یا مولایا، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا قریب تعالیت یا رقیب، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا مبدی تعالیت یا معید، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا حمید تعالیت یا مجید، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا قدیم تعالیت یا عظیم، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا غفور تعالیت یا شکور، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا شاہد تعالیت یا شہید، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا حنان تعالیت یا منان، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا باعث تعالیت یا وارث، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا محیی تعالیت یا ممیت، اجرنا من النار یا مجیر۔ سبحانک یا شفیق تعالیت یا رفیق، اجرنا من
من النار يا مجير سبحانك يا أنيس تعاليت يا مونس أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حفي تعاليت يا موجود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا جواد تعاليت يا معاذ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا دائم تعاليت يا قائم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عاصم تعاليت يا قاسم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وفي تعاليت يا قوي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطال أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واحد تعاليت يا أحد
أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سيد تعاليت يا سماد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا والي تعاليت يا متعالي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا علي تعاليت يا علا أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ولي تعاليت يا مولا أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذاري تعاليت يا باري أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا خافض تعاليت يا رافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقسط تعاليت يا جامع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معز تعاليت يا مذل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حافظ تعاليت يا حفيظ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عليم تعاليت يا حليم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حكم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معتي تعاليت يا مانع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مجيب تعاليت يا حسيب أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عادل تعاليت يا فاصل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رب تعاليت يا حق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ماجد تعاليت يا واحد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رؤوف تعاليت يا عطوف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فرد تعاليت يا وتر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقيت تعاليت يا محيط أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وكيل تعاليت يا عادل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا بر تعاليت يا ودود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نور تعاليت يا منور أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نصير تعاليت يا ناصر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا محسي تعاليت يا منشي أجرنا من
من النار يا مجير سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فاطر تعاليت يا حاضر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا العزة والجمال تباركت يا ذا الجبروت والجلال سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد